الحمد لله. والله تهرستو بالله. شوف. الحمد لله. ديرو هرستو اصاحبي. كنتعصب انا بحال هاد المواقع كنتعصب. واش دابا الدريه تبارك الله زوينه، ما خصها الله من والو، تاخذ انسانه بنت دارهم بنت الناس، يا السلاقط يا السلاقط، تاخذ مرا مقيه وزوينه وبنت دارهم وتمشي يا صاحبي تبقى تفسد هنا وهنا وهنا. صاحبي ما فهمتش انا هاد الزبل هادو، ما فهمتش صاحبي، ما فهمتش انا والله ما فهمت قسما بالله، ما فهمتش. انت كيلو دغيا دير ليا وتهبطوا. انا شوف اي صراحة انا داري الحمد لله. انتوما ست اش قلتي؟ انا دارنا الحمد لله هما اللي وقفوا معايا. قلت لك انا دارنا الحمد لله هما اللي وقفوا معايا، هما اللي لقيتهم في جنبي الحمد لله، قراوني يعني كنقرا الحمد لله، مخلصين عليا مدراستي والحمد لله، يعني ما مقصرينش من جهدهم الصراحة، ما نكذبش عليك. مشكلة هذه والله على مشكل، اقسم بالله العظيم. لا تتأسف بحال هذا الشيء هذا صراحة والله. قلتي السمية، عاودي السمية الورقة تلفتو. سميتي نورا. نورا قلتي 21 عام، ساكنة فين؟ تمارة. تمارة. قلتي مطلقة، ما درتي لا وليدات لا والو ياك؟ لا دارت بنيتة. تبارك الله. شحال في عمرها؟ ماتت. ماتت؟ ويني هذا راجل خامج هذا. كيفاش ماتت؟ المهم فاش كنت حامله بيها كنت ديما كناكل العصا، ديما يعني التوتر، ديما يعني الخلعة. الدريه تزادت عندي مريضه كتخنق ليا، فهمتي بحال هذاك الشيء هي اللي تادات، تزادت كتخنق، تزادت مريضه، تزادت عيانه صافي. المهم ديما كانت كتخنق ليا صافي، كنت بت بها نعست بها في السبيطار واحد الشهر صافي، ماتت ليا في السبيطار، ماتت ليا بين يديا كنرضعها، ماتت ليا بين يدي. الحمد لله. وحوش هادو والله الا وحوش، هادو راه وحوش، هادو ماشي، هادو وحوش والله بالله العظيم، هادو وحوش. والله ما بغيتش نجبد هادشي والله. صافي الحمد لله. ما طلعتش باش نبكي والله، ما طلعتش باش نبكي والله، ما طلعتش باش نبكي، ما طلعتش باش نبكيكم والله. لا لا بالعكس بالعكس، كنشوفوا غير هاد الحمير، هاد الحيوانات، هاد الاوباش، هاد البغال هادو اللي كيمدوا يدهم على المراة، كيلوح يديه على المراة. انا هاد البغال هادو بغال، هادو بغال. انا الا قلت لك طلقني ومرضني وصافي، يعني دارنا وقفوا معايا وشافوني، شافني وليت بخير، وشافني وليت يعني وليت في صحتي مزيانه، ودابا راجع كيقلب عليا شنو كيقول لي نتلاقى، بغيت نتلاقاك، بغيت نشوفك. كتقول لي ماما لا ما تمشيش ما تشوفيش، كتقول لي هو دلك واداك ما تشوفيه ما يشوفك. اش بغا عندك صاحبي؟ كيقول لي تمشي تباتي معايا تنعسي معايا. قلت ليه دابا نتايا واش طلقتيني انا باش نمشي نفسد معاك؟ ما يمكنش. او يعني تزوجت بيه زعما ما طلبت لا صداق لا والو. النهار الاول بابا فاش بغى يطلب صداق قلت ليه بابا ما تقول لي لا صداق لا حتى شي حاجة، ما بغيتش كاع صداق. قلت ليه انا بغيته هو صافي، قلت ليه صداق ما عندي ما ندير بيه، ما بغيتوش. هكا قلت له والله، يعني قسما بالله العظيم الا حط لي 100 درهم في الصداق، قسما بالله. انا قلت ليه ما بغيتش، والعدول قال لنا لا ضروري خاص شي حاجة رمزية تحط، قسما بالله الصداق ما طلبته منه. يعني تزوجت به بغيتو كيف ما هو، كنا كارين انا وياه، ما يعني كنت صابره معاه والحمد لله. ودابا اش كديري في حياتك نورا؟ انا دابا كنقرا صراحة، دخلوني والدي نقرا. دخلوك تقرا، شنو كتقراي؟ كنقرا infirmière aide-soignant. مزيان. وشحال دابا باش شحال من عام عندك؟ شحال من عام عندك دابا؟ انا صراحة عندي غير عام، يعني في شهر 9 ان شاء الله غناخد الدبلوم ديالي وغنمشي نخدم. كيفاش؟ انا عندي غير عام صراحة، aide-soignant فيها عام، كاينه polyvalent و auxiliaire، كاينه aide-soignant عام، polyvalent عامين، auxiliaire يمكن 3 سنين. انا درت غير ديال عام صراحة، حيت حدي حد التاسعة صراحة، ما نكذبش عليك. الله يسهل عليك. انت الحمد لله ما كتكمي ما كتشربي ما كديري حتى شي بليه. كتصلي ولا ما كتصليش؟ لا ما كنكميش الحمد لله، كنصلي ما كنشربش، oui كنصلي. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به دابا شحال خصو يكون في عمره نورا؟ شوف كيف ما كيقولوا، شوف انا l'âge ماشي مهم عندي، انا غير يكون ولد الناس وما يضربنيش ويكون كيصلي، حيت الراجل اللي كنت معاه ما كانش كيصلي. يضربك نجي نخلي كانش ضربوه، نهائيا. يضربك نجي نربط لمو يديه ورجليه ونعطيه لمو، نعطيه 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 على المصاته، على المصاته، نعطيه المصاته، نعطيه المصاته، نعطيه المصاته، تنحمرها ليماه. قال لي يضربك. اش حنايا قال في السيبه هنا ليماه نور. مزيان تبارك الله. على السمطه ندير السمطه نرقد يماها في الملحة والماء ونعطيه في المصاته في المصاته في المصاته تيتوب. قولي لي اشنو هما الشروط ديالك؟ كيف ما قلت لك، انا غير يصلي، غير يكون ولد الناس وصافي، هادشي اللي بغيت صافي. شحال خصو يكون في عمره هذا الراجل؟ شحال خصو يكون في عمره نورا؟ 30 حتى 35، بين هكا 30 25 حتى 35، المهم 25 35. ما بين 25 حتى 35. واخا طلع لينا هذا السي الظريف، طلع لنا شي ولد الناس معقول ما بين 25 عام و 35 عام. سير اخويا الظريف، الا بان لك شي راجل معقول ما كيضربش العيالات، شي ولد الناس معقول يطلع يتقدم ما بين 25 عام و 35 عام، يكون انسان معقول. هما الناس مكبرين بك، ما كاين عارف انت راه كيرشعوا لك الفلوس. ها ان شاء الله لا تجي. ها هما الناس الله يكبر بكم. شكرا. شكرا شكرا. يلا اللي مهتم بها يطلع. طلع اخويا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف داير؟ بخير. اهبط في حالك. انت جالس كتهضر تما تحت الناموسيه، انت ما صافيش. هبط. راه طلع لي شي راجل يكون فايق فايق وعايق. الزواج هذا كيبغي الفياق. شي ولد الناس ما بين 25 عام و 35 عام. الظريف راك هنا ولا ميت؟ مهتم بها. يلا اللي مهتم بها يكتب. هو عقد معايا صاحبي شوية، عقد. يلا ايمي ماستاي، الله يحفظك خويا، الله يكبر بك، الله يحفظك، شكرا بزاف. يلا البنات، تانا البنات، الرجال اللي باغيين يتزوجوا بهاد السيدة هادي سميتها نورا، 21 عام، متزوجة مطلقه، ساكنة في تماره. قلتي عندك بنيه ماتت ياك؟ اه oui، عندي بنيته معايا. السلام عليكم. السلام عليكم الفقيه، راني برا غادي ندخل دقيقة. الله يعطيك يا وليدي، اش غنقول لك، الله يعطيك يا وليدي الحبوب وقلة الحكة وقلة الظفار ان شاء الله، الحكة وقلة الظفار. ارى لي شي راجل ما بين 25 35 عام، نشوفوا نقلبوا على شي راجل معقول. السلام عليكم. وعليكم السلام، واش السي الفقيه؟ هبط حالك، انت ما خدامش. لا طلع انت. واش اللي يقول لك واش السي الفقيه غادي يتزوج هذا؟ واش السي الفقيه هاني ça va خويا، الله حافظك. كاينش الزواج في هذا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. خويا مهتم، راجل معقول؟ معقول. يلا دير الكاميرا دير. مرحبا، صيفط ليا. ياك ما كضرب العيالات؟ لا حاشا. يلا افتح الكاميرا. سي الفقيه، الفقيه، واحد الحاجة عافاك، ما يكونش شي واحد كيدير السناسل ولا كيكمي، هادوك ما هادو كوني. السلام عليكم. السلام كي داير؟ عليكم. لاباس عليك؟ وعليكم السلام ورحمة الله. ياك ما كدير السناسل، كتكمي، كتشرب، كدير الشيشة، الكارو، القرقوبي؟ لا، حتى شي حاجة من هذا. انت رجل مؤمن، رجل صالح؟ ضروري، ما كاينش. كتصلي؟ هي أول حاجة، ما كاينش من الاستقامة والدرس الفقيه. كيفاش؟ ما كاينش من الاستقامة، الاستقامة هي الأولى، الصلاة هي الأولى. فاستقم، واخا. اسمع. سميت عثمان. عثمان، شحال في عمرك؟ عمري 26 دابا. 26، عثمان 26. فين ساكن؟ اه. فين ساكن عثمان؟ أنا حاليا عايش في السعودية، أنا مغربي، حاليا عايش في السعودية، مستقر في اش السعودية. كدير؟ اشنو كدير تما؟ أنا ما نكذبش عليك، أنا كوافور. كوافور. مستقر هنا. مزيان، الله يسخر لك، الله يسهل لك الامور. آمين يا ما عمرك ما رب. تزوجت قبل؟ لا، عمري ما تزوجت. هاكاك مزيان، واخا. تفضل هضر مع السيد، هضر معاه، تفضل. السلام عليكم، كيف دايرة؟ لاباس عليك؟ السلام. كيف دايرة؟ لاباس عليك؟ الحمد لله خويا، انت مزيان؟ الحمد لله. الحمد لله. انت شنو هما كيف؟ الشروط عندك بنت الناس؟ ايوا شوف، انا الشروط ديالي غير يكون ولد الناس وكيصلي، ولكن صراحة ما بغيتش نعيش برا المغرب، كنخاف ما نجاكنيش انا. لا، انا عارف اللي عندي كاين، حتى فوبيا. من حقك. شوف، عندي فوبيا، كنقول باش حتى الا هكا وقعت شي حاجة ولا شي واحد هكا، شي راجل ضربني ولا شي حاجه. اشنو عندك؟ ما كاينش. عندك فوبيا؟ ولات عندي فوبيا، يعني هكا يضربني شي واحد وانا بعيدة يعني على المغرب، على واش تعرف؟ بلادي. فوبيا كلمة خايبه، سميه خايبة كضر، فوبيا ما شي حاجة خايبه، ما شوفي. فوبيا، اعوذ بالله من أختي. فوبيا. انا فيك ولد يا الناس. الفوبيا. والله رزقك. الله يحفظك. صراحه، ولكن شوفي. كتجيب هذاك المغرب. واش كتسمعيني؟ اه، كنسمعك. شوفي، انا اللي غنقول لك، اول حاجة اللي كيضرب العيالات راه ماشي راجل، هذه هي الاولى ياكي. وثاني حاجة داك الشيء، ثاني حاجة الرجال راه ماشي كلهم بحال بحال ولا نفس كتسمع؟ المواصفات. اجي نقول لك، ما كيقولش كهاد القضية كتشبه البوفال. اول واحد غيقولها لي ودي الفقيه. اه، كتشبه البوفال. الله يحفظك. دابا انت كلشي عندك، انايا مقيم هنايا وخدام هنايا، ماشي، ولكن ماشي من داك النوع اللي انا سمعت l'histoire عندك من الاول ياك، وانا ماشي من داك النوع اللي انت كتشوفي ولا داكشي اللي في بالك ولا، فهمتي؟ يعني ما احترم احترم، وحنايا ماشي الانسان كيقلب على شي بنت الناس اللي غيكمل معاها. ماشي شي بنت انا صراحة ارتحيت لهذا السيد، بان لي ولد الناس ومعقول. لا ودي الفقيه. بصراحه. السي الفقيه. السي الفقيه. شوف انا غير الوقت شوف انا غير هادي ما تضربنيش. كيدو هما اللي معقول. انا غير ما اسمع اش تضربنيش. قلت. لا شوفي، انا قلت لك الرجال كلهم ماشي بحال بحال، فهمتي؟ انا ماشي زعما غنقول لك رانا ماشي، رانا الا قلت لك هنايا، فهمتي؟ انا الا قلت لك هنايا راه ماشي كيف كيقول الانسان الا جابها غتولي خدامه عنده ولا غيولي، فهمتي؟ انا اول حاجة بنت الناس، انا هنايا عايش راسي، فهمتي؟ انا اللي نكون ليك وانت غتكوني ليا. الانسان راك عارفه، فهمتي؟ الانسان حمس ماشي بحال كيف كيقولوا غتكوني حدا عائلتك ولا غتكوني من تدوم لك انا وانا ما تدومي ليا انتيا، فهمتي؟ راك عارفه يكون غير الاحترام هو كل شيء، هذا هو كل شيء. دابا ها انتيا كل شيء عندك دابا قدام الفقيه، انا ما عندي ما. انا ما نبغيش نرد شي واحد، ولكن غنقبل عليك وغير ما تضربنيش، وهادشي اللي كاين. لا لا شوفي حنا يضربك نخلي ضربوه، لا لا يضربك. عرفتي لك، شوفي اختي، حنا كلنا عندنا خواتاتنا، والشي اللي ما نبغيش ليهم ما نبغيش لبنات الناس، فهمتي؟ هذا هو كل شيء. الا وافقتي والا قبلتي راه مرحبا بك. ايوا المهم كيبقى لك الاختيار اختي، كيبقى لك الاختيار، بغيتيه ما بغيتيش. هذا هو. قولي اللي ارتحيتي فيها. دابا حشمانه، خايفة، مخلوعه، ما فهمتش، كلشي مخلط عندك دابا. خايفة الخلعة والله الخلعة. لا من حقك، لا من حقك حمش على داكشي اللي سمعتك وحق كتقولي، الله. داكشي من حقك، فهمت؟ عادي اختي، قولي اللي ارتحيتي فيها قوليها. اللي ارتاحيتي فيها قولها. الانسان احترموا القرار عندك، فهمتي؟ الله يجيب لك ما احسن مني، واسمح لي مرحبا. والله. سهلا نهضر. لا عادي، ما كاينش شي مشكل اختي، الله يسهل عليك انت والله يجيب لك ما احسن مني، الله يحفظك. يلا السي طيب شوفوا، امين اخويا، الله يحفظك. امان. ما ولات عندي فوبيا، ما بغيتش نعيش برا المغرب. ولكن كي غنديروا ليه بغيت دابا؟ نبقى في المغرب زعما، بغيت نبقى هكا في المغرب، ماشي نعيش زعما برا المغرب. واش نديروا واحد القضية، نجيو نسكنوا معاك كاملين حنا في الدار؟ ما كرهتش وحق الله كاملين. هبطي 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 هبطي. انا ما رضيش عليا، انا اللي فيا يكفيني، انا اللي فيا يكفيني. غتزيديني حتى انتيا. جبنا لك راجل ما بغيتيش، طلعنا لك الرجال ما بغيتيهمش، واشنو انا مابقاش غنديروا لك؟ انتي مخلوعه ما خايفة، غناكل. شوف تيقول لك اللي زعمتي ياكل اللحم، ما غتزعميش، رجع اللور، خايفة، فيك فوبيا، جلسي حدا والديك وقراي وتقفي وعاي وديري شي حاجة في حياتك، راه الحياة ما فيهاش غير الرجال. يقطع هاد الرجال اللي غيديروا ليا المشاكل، يقطع باباهم من الجدر. هاد الراجل اش غيدير ليا كاع؟ صافي وجربت مرة ما صدق لياش، ضربني، تعدى عليا، عندي فوبيا، نقلب ال système، ندير شي حاجة اخرى في حياتي. يقطع يما هاد الراجل كاع. السلام عليكم.